السلام عليكم. هنتكلم على العلاقة ما بين الايكوليبريم كونستانت ثابت الاتزان في التفاعل الكيميائي مع الكومبوزيشن مول فراكشن بتاع الرياكتنس والبرودكتس بتاع الكومبوننتس الموجود عندي في الرياكتنج ميكشر اللي عندي. ودي مهمة قوي لأن احنا دلوقتي جبنا الكي وعرفنا ازاي نجيبها من الدلتا جي نوت وازاي بتتغير مع التمبرتشر، بس عشان أعرف عند الايكوليبريم الكومبوزيشن بيبقى شكله ايه، هو ده اللي يهمني. أنا لازم أجيب علاقة ما بين الكي والكومبوزيشن، ده الهدف الأخير يعني. احنا قبل كده كنا وصلنا ان الكي بتساوي البرودكت بتاع الفيوجاستي كوفيشنت بتاع كومبوننت اي في الميكشر على الفيوجاستي كوفيشنت بتاع بيور كومبوننت اي عند الستاندرد ستيت. ده كله to the power of mu i، وبتعمل البرودكت حسب عدد الكومبوننتس اللي عندك. لو عندك 4 5 يبقى في 4 أو 5 ترمات مضروبين كلهم في بعض. طيب احنا دلوقتي هنبدا نتكلم على ازاي نجيب الكي كفانكشن في الكومبوزيشن. يبقى الفيوجاسي دي ازاي اجيبها كفانكشن في الكومبوزيشن؟ فلازم نبدا نفرق بين الجاز فيز والليكويد فيز، لان الفيوجاسي كفانكشن في الكومبوزيشن بنتعامل معاها بشكل مختلف حسب هي الجاز او الليكويد زي ما اتعلمنا يعني. فهنبدا بالجاز فيز. فالجاز فيز اول حاجه هخلي الستاندرد ستيت بتاعتي بيور كومبوننت جاز عند 1 بار في حاله الايديال جاز. فلو قلنا ان الستاندرد ستيت هي حاله الايديال جاز، فده معناها ان الفيوجاسي بتاع بيور كومبوننت اي عند الستاندرد ستيت هي بتساوي البريشر. فده البريشر عند الستاندرد ستيت، الستاندرد ستيت بريشر، مش البريشر بتاع السيستم، البريشر بتاع الستاندرد ستيت اللي هو في الاغلب بنخليه 1 بار. يبقى احنا دلوقتي عشان نجيب اللي فوق بقى دي هنرجع للتعريف بتاع الفيوجاسيتي كوفيشنت. الفيوجاسيتي كوفيشنت بتساوي الفيوجاسيتي بتاع كومبوننت اي في الميكشر على واي اي في التوتال بريشر. يبقى اذا الفيوجاسيتي كوفيشنت في الكومبوننت بتاع الكومبوننت في الميكشر هتساوي فاي في واي اي. فظهرت المول فراكشن هنا، ظهرت الكومبوزيشن، وده اللي انا عايزه. فهدخل دي في دي بقى، هتبقى الكي تساوي البرودكت بتاع واي اي فاي اي في بي على بي at standard state to the power of mu i. طيب البي والبي at standard state دي مش مالهاش دعوه بالكومبوننت، هي مالهاش سبسكريبت اي، فدي ممكن اطلعها بره البرودكت. فلو طلعتها بره البرودكت هيبقى فوق هنا في سميشن السيجما ميو اي، فهتبقى بتساوي بي على بي نوت وفوق السميشن بتاع سيجما نيو اي اللي احنا كنا بنسميها نيو بتاعت الرياكشن ككل، مضروبه في البرودكت بتاع واي اي فاي هات اي سو باور اوف نيو اي. طيب الخطوه اللي اعملها بعد كده اني هاخد البرودكت ده على الطرف الشمال وادي الباقي كله على الطرف اليمين. فالكي زي ما هي، والباقي ده بدل ما بقت to the power of mu بقت to the power of negative mu. طيب انا هنا عندي ناخد بالنا بقى، احنا دلوقتي التمبريتشر بتبقى متحدده، فلما التمبريتشر متحدده الكي بقى ليها قيمه، خلاص بقت كونستنت. فبالتالي لو البريشر اتغير الكومبوزيشن بتتغير، والبريشر ممكن تبقى الميو دي في بعض الحالات بزيرو، في بعض الرياكشنز بزيرو، يبقى الكي دي عند التمبريتشر المتحدده خلاص انا ممكن اعرف الكومبوزيشن على طول، لان الكي فانكشن في التمبريتشر بس. فلو هي كونستنت يبقى دول ليهم علاقه على طول مع بعض، لو البريشر اتحدد الكومبوزيشن تقدر تحددها. طيب هنبدا نحسب. عشان نحسب دي، لو انا عندي بريشر معين وعارف الميو وعرفت الكي من التمبريتشر زي ما عملنا في الاكزامبل اللي فات، فانا الطرف اليمين ده عندي كرقم. طيب الطرف الشمال هنا عندي واي وفاي. الفاي دي نقطه لها فيوجاسيتي كوفيشنت، واحنا عارفين ان الفاي دي فانكشن في الكومبوزيشن، فانكشن اوف واي. فبالتالي لازم احل دي بشكل اتريتيف. بتعمل ايه؟ الاول بتبدا تقول ان الفاي اي دي بتساوي 1،
وتحل المعادله دي وتجيب الواي. الواي دي تاخدها وتجيب بيها فاي. فجيت واي وبعدين فروم واي جيت نيو فاي. وتعيد ولما تكمل لحد في الاخر تثبت وما فيهاش اي تغيير، فانت كده يبقى حليت المعادله وجبت الواي اللي هي الكومبوزيشن عند الايكوليبريم. فدي iterative بروسيس وممكن تتعمل، بس احنا في بعض الحاجات ممكن نسهلها على نفسنا. اول حاجه ان انا ممكن اعتبر ان الجاز ده ideal solution. فهو ideal solution، لويس فاندال كانت بتقول لي ان الفاي اي هات، الفاي بتاع الكومبوننت اي في الميكشر بتساوي الفاي اي، بتساوي الفاي بتاع الكومبوننت اي لوحده. ده لويس فاندال رول، شكل من اشكاله. خلاص يبقى انا كده شلت ان ما بقتش الفاي دي فانكشن في الكومبوزيشن، بقت رقم ثابت، ودي ممكن اجيبها مره واحده لكل كومبوننت، فبالتالي هلغي الايتريشن. فلما هحط في المعادله هتبقى الباي واي اي فاي اي تو باور نيو اي بتساوي بي على بي نوت تو ذا باور ماينس نيو في الايكوليبريم كونستنت. والخطوه الثانيه ده ابروكسيميشن بيسهل ان انا اعتبره ايدل سوليوشن، وفي حالات كثيره الجاز ممكن تعتبره ايدل سوليوشن. الحاجه الثانيه انك تيجي تقول ان هو ايدل جاز، ان الجاز بتاعي ده ايدل جاز. يعني هنا ده لو كان ايدل سوليوشن، لو اعتبرته ايدل جاز بتبقى الفاي بواحد. خلاص يبقى الفاي بواحد، يعني الباي واي اي تو ذا باور نيو اي بتساوي بي على بي نوت بي ماينس نيو في الكي. ودي الحل الاسهل خالص، انك لو اعتبرته ايدل جاز فمش هتخش في الفاي. ايدل سوليوشن هتحسب الفاي مره واحده لكل كومبوننت كبيور. لو هو ريل سوليوشن هتعمل ايتريشن وتقول ان الفاي دي فانكشن في الكومبوزيشن. طيب عايزين بس نفكر في الحاجه الاخيره اللي طلعت لنا دي. طيب احنا هنتكلم على الحاله الاخيره اللي هي بتاعت الايدل جاز، لكن كلامنا ده بينطبق على اي الاحوال الثانيه. بس عايزين نفهم شويه ايه اللي بيحصل في التفاعل ات ايكوليبريم. انا دلوقتي عندي رياكتنس بيتفاعلوا بالدي برودكتس، وسط حاله اتزان فبقى في شويه رياكتنس وشويه برودكتس. لو كان عندي النيو توتال بتاعت الرياكشن نيجاتيف، معناها النمبر اوف مولز بتاعت البرودكتس اقل من النمبر اوف مولز بتاعت الرياكتنت، فبالتالي لما النيو نيجاتيف هيبقى عندي هنا دي بالنيجاتيف، فنيجاتيف في نيجاتيف بتبقى بوزيتيف، فبالتالي لما بتزود البريشر كل ده بيكبر، فبالتالي الكومبوزيشن اللي فوق اللي هو بتاع البرودكتس بيكتر. فلما النيو بتبقى نيجاتيف يبقى زياده البريشر هيزودني الكونفرجن، هيخلي الرياكشن تمشي اكتر تو ذا رايت، تمشي ناحيه البرودكتس. امتى؟ لما يكون النمبر اوف مولز بتاعت البرودكتس اقل من النمبر اوف مولز بتاعت الرياكتنتس. والعكس صحيح، لو دي بوزيتيف يبقى انا لما ازود البريشر يبقى هتبقى التفاعل هيمشي ناحيه الشمال والكونفرجن هيقل. طيب ده بالنسبه للبريشر. انا خلينا اشوف التمبرتشر. لو انا الرياكشن بتاعي اكسوثيرميك معناها الدلتا اتش نيجاتيف، يبقى كل ما التمبرتشر بتزيد الكي بتقل. ليه؟ لو تفتكروا ان احنا كنا كتبنا المعادله اللي هي كانت لن كي على كي نوت تساوي ماينس دلتا اتش نوت على ار في 1 على تي ماينس 1 على تي نوت. فلو دلتا اتش بالنيجاتيف يبقى السلوب بالبوزيتيف، فبالتالي كل ما التمبرتشر تزيد يبقى 1 على تي هتقل، يبقى اللين كي هيقل، يبقى الكي هتقل. لو الدلتا اتش بنيجاتيف يبقى كل ما تزود التمبرتشر كل ما الايكوليبريم كونستانت يقل، فمعناها المعادله بتمشي للشمال، يبقى تو ليفت، يبقى انت بتقلل الكونفرجن بتقل. ولو العكس، لو الدلتا اتش بوزيتيف يعني اندوثيرميك، فلو هي اندوثيرميك التمبرتشر كل ما تزيد التمبرتشر تزيد يبقى 1 على تي هتقل، بس دي بالنيجاتيف كلها على بعض، فيبقى الكي برضه هتزيد، فبالتالي المعادله هتمشي للرايت. الاندوثيرميك رياكشنز بتفضل لو انا عندي اكوليبريم يفضل ان انا اعلي التمبرتشر، كل ما اعلي التمبرتشر كل ما احسن.
لو اكسوثيرميك رياكشن يبقى كل ما اعلي التمبريتشر كل ما يكون اوحش للايكوليبريم. بس خد بالك التمبريتشر عاليه بتبقى كويسه للريت اوف رياكشن، فدايما بيبقى عندي بالانس بين الريت اوف رياكشن والايكوليبريم في حاله الاكسوثيرميك رياكشن. لكن في حاله الاندوثيرميك رياكشن دي يبقى كل ما تعلي التمبريتشر كل ما يكون احسن في الحالتين، الريت اسرع والايكوليبريم احسن. شكرا.